Ekimiz. Son yolundayız. Nereden okuyayım? Boş yerden o çak karaba okuydu gelsin benim nereden? Nereden bir karaba okusan? Yakında bu okudum. Şaşıraydı. Ağadı kadın. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه له أمر بين أيديهم وما خلفهم ولا يهينون بشيء من أمره إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا ينظره ذكرهم وهو العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Allah. الله أكبر Allahu Ekber. الله أكبر لا إله إلا الله Allahu Ekber. الله أكبر Allah. الله أكبر الله Allahu أكبر Ekber. Allahu illallah. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Şomul var. Diyeyim ben. Allahu Ekber. La ilahe illallah. La ilahe illallah. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Özderiz gördüğünüzler bak kerimette. Allah'ın kudreti kararız. Peygamberimizin nimeti bu. Peygamberimizin şefakati, avlilerin kerimeti bu. Allah'ın çok aşkırganlar al, haydi gördüler al. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Allahu Ekber. Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber.